إليكم أغلى 15 مادة على وجه الأرض. في المركز الخامس عشر الذهب، القيمة $39 للجرام الواحد. على الرغم من التقلب المستمر في سعر الذهب العالمي، إلا أن قيمة الذهب تكمن في رمزيته للثراء على مر العصور، وبالإضافة إلى كون الذهب هو نوع من أنواع العملة، فهو أيضا يستخدم في صناعة الحلي وصناعة الإلكترونيات، وحتى في طلاء الأقمار الاصطناعية. أما في المجال الطبي فهو يستخدم لحشو الأسنان وفي علاج أمراض التهاب المفاصل والسرطان. في المرتبة الرابعة عشر الروديوم، القيمة $58 للجرام الواحد. يوجد 60% من الروديوم في جنوب إفريقيا، وهو مادة فضية مائلة إلى البياض من مجموعة البلاتين المعدنية. يتميز الروديوم بكثافة أقل من البلاتين وأكثر مقاومة للحرارة، بالإضافة إلى صلابة ومتانة ممتازة. وتعرف هذه المادة أيضا بالذهب الأبيض، وهي موجودة في الحلي ومحركات الطائرات، كما أنها تستخدم أيضا في صناعة الأحماض. ويعود ارتفاع سعر الروديوم إلى الانقطاع في المخزون الروسي في التسعينات من القرن الماضي. في المركز الثالث عشر البلاتين، القيمة $60 للجرام الواحد. البلاتين هو معدن جذاب فضي اللون مائل إلى البياض، له عدة استخدامات نظرا لمرونته. وكما في حال الذهب والروديوم، فإن البلاتين يستخدم أيضا في الحلي والمحركات وطب الأسنان وصناعة الأسلاك. ومن أهم ميزات هذا المعدن مقاومته للتأكسد في الهواء، وعدم تأثره بحمض الهيدروليك والنتريك. وقد أعيد اكتشاف البلاتين عام 1735 بعدما تم استخدامه من قبل الفراعنة في صناعة الحلي. في المركز الثاني عشر الميثاميفيتامين، القيمة $100 للجرام الواحد. تعد الميثاميفيتامينات من أكثر المواد إدمانا في العالم، وتؤدي إلى مشاكل صحية خطيرة لآلاف الناس في أمريكا سنويا. ويؤدي استخدام هذه المادة إلى حث الدماغ على إفراز الدوبامين بسرعة فائقة، مما يؤدي إلى عوارض خطيرة كالسلوك العنيف والذهان وجنون العظمة والحرمان من النوم والتقلبات المزاجية الحادة وإلى الموت. في المركز الحادي عشر قرون وحيد القرن، القيمة $110 للجرام الواحد. يؤمن الكثير من الناس في آسيا بأن مسحوق قرون وحيد القرن يشفي من السرطان، وهذه الأقاويل لا أساس لها من الصحة. ويستخدم المسحوق أيضا في الطب الصيني التقليدي، ويعود ارتفاع ثمنه لندرته في السوق. في المركز العاشر الهيروين، القيمة $130 للجرام الواحد. ينتج 80% من الأفيون المستخدم في الهيروين في أفغانستان. وخلال التسعينيات من القرن الماضي كانت تعد أمريكا اللاتينية أكبر مصدر للهيروين في العالم. وينتقل الهيروين إلى الدماغ مباشرة، ويتحول إلى مادة المورفين، ومن ثم يسيطر على معظم الوظائف الذهنية. ويعد الهيروين من أكثر المخدرات إدمانا وتدميرا في العالم. في المرتبة التاسعة الكوكايين، القيمة $215 للجرام الواحد. ينتج الكوكايين من أوراق نبتة الكوكا في أمريكا الجنوبية، وهو من أكثر المخدرات إدمانا وتكلفة. ويرجع ارتفاع سعر الكوكايين النقي لوجود كميات كبيرة من الكوكايين الممزوج بمواد أخرى في السوق. أما خطورته فهي تكمن في أن مدة تأثيره قصيرة جدا، مما يجبر المدمنين على تكرار استخدامه بسرعة لتجنب العوارض الجانبية الناتجة عن فقدان تأثيره. في المركز الثامن حمض اللايزيرجيك ديثيلاميد، القيمة $3000 للجرام الواحد. يعرف هذا الحمض بالLSD، ولقد اكتشف في سويسرا من قبل ألبرت هوفمان عام 1938 خلال محاولته تركيب أدوية لعلاج الأمراض النفسية. وانتشر استخدامه بين المدمنين في الستينيات من القرن الماضي نظرا لقدرته على توليد هلوسات قوية جدا. في المركز السابع البلوتونيوم، القيمة $4000 للجرام الواحد. يستخرج البلوتونيوم من اليورانيوم المستخدم في المفاعلات النووية، ونادرا ما يتم العثور عليه في الطبيعة، وغالبا ما يتم إعادة استخدامه في المفاعلات النووية لإنتاج المزيد من الطاقة. في المرتبة السادسة البانيت، القيمة $9000 للجرام الواحد. لقد اكتشف البانيت أو الباينيت في بورما بكميات قليلة جدا عام 1950، وهو معدن نادر، لونه عبارة عن مزيج من ألوان البني والأحمر والزهري. ولقد كان يعرف بأندر المعادن على وجه الأرض، إلا أنه اكتشف مؤخرا في ميانمار، مما يبشر بانخفاض سعره في المستقبل القريب.
في المرتبة الخامسة حجر التافايت، القيمة 20,000 دولار للجرام الواحد. يعتبر حجر التافايت من أندر الأحجار الكريمة التي اكتشفت حديثا، حيث يوجد منه أقل من 10 أحجار في العالم فقط. في المرتبة الرابعة التريتيوم، القيمة 30,000 دولار للجرام الواحد. يتكون التريتيوم طبيعيا عندما تصطدم الإشعاعات الكونية بذرات النيتروجين والديوتيريوم، مما يولد ذرة هيدروجين لها نيوترونان إضافيان تعرف بالترتيوم، وتستخدم هذه المادة المشعة للإضاءة الذاتية في الساعات والإشارات المضيئة. في المرتبة الثالثة الألماس، القيمة 55,000 دولار للجرام الواحد. على الرغم من عدم ندرة الماس على وجه الأرض، إلا أنه يعد الأغلى ثمنا بين الأحجار الكريمة، ويتكون الماس في باطن الأرض من جزيئات الكربون عند تعرضها لحرارة عالية وضغط شديد، ويرجع عمر بعض الماسات إلى أكثر من 3 مليار سنة. وغالبا ما يأتي الألماس من دول إفريقيا التي تمزقها الحروب، حيث يستخدم لشراء الأسلحة من قبل أمراء الحرب. في المرتبة الثانية الكاليفورنيوم، القيمة 27 مليون دولار للجرام الواحد. اكتشف الكاليفورنيوم في ولاية كاليفورنيا عام 1950، وهو معدن نادر جدا لا يوجد بشكله الطبيعي على وجه الأرض، ويستطيع جزء من المليون من جرام الكاليفورنيوم المشع أن يولد 170 مليون نيوترون في الدقيقة الواحدة، مما يجعله ساما جدا، ويستخدم عادة في أجهزة استكشاف الذهب والبلاتين وآبار النفط. في المرتبة الأولى المادة المضادة أو الأنتيمايتر، القيمة 6.25 تريليون دولار للجرام الواحد. المادة الأغلى ثمناً على الإطلاق هي المادة المضادة، حيث يتطلب إنتاج كميات قليلة منها أكثر المعدات تطوراً في العالم، والموجودة لدى المنظمة الأوروبية للأبحاث النووية. واشتهرت المادة المضادة في أفلام الخيال العلمي نظراً لقدرتها التدميرية الهائلة عند لمسها للمواد الأخرى. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. جميع الحقوق محفوظة لدى قناة هل تعلم. تريدون الإبحار في عالم من المعرفة والثقافة؟ سبيلكم الوحيد مجلة الوثائقيات. انضموا إلينا عبر صفحتنا على الفيسبوك. مجلة الوثائقيات، في كل لحظة جديد.